بعض الناس يقولون احنا ندعي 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 وفق شروط الدعاء، لكن هالسالفة ما جاي تصير. انا ادعي وصار لي سنة وسنتين وثلاثة، لا نذر ما نذرت، لا دعاء ما دعوت، لا حاجة ما سويت، لا صدقة ما أعطيت، والله هاي الحاجة ما جاي يستجيب. لدرجة بعض الناس يئيس يقول هذا ما يعني شنو، صار لي 4 سنوات أدعي على هالسالفة الله ما ينطيني إياها، شنو أدعي عليه من بعد؟ تخيل بعض الناس لجرأته يزامط الله مزامط، يقول لك أنا أصلي لك وكذا، هسه هاي نمونة، هاي ما تعطيني إياها، هاي شنو قيمتها؟ بعض الناس يروحون لأهل البيت يتعاركون ويا أهل البيت، يقول له والله يا أبا عبد الله إذا ما قضيت لها الحاجة بعد فلا أزورك.